ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال يا رب. عاملين ايه؟ وحشتوني قوي قوي قوي. النهارده بقى جايلكوا في روتين جديد ويوم جديد، ويلا نصلي ونقول صلى على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، ونقول يا بركة بسم الله. تعالوا بقى اخدكم هنا معايا في جولة في اوضة النوم، وانا بعمل لها روتين على الماشي كده. هنشيل السجاد ده وهنظبط الدنيا. بدأت كده زي ما انتوا شايفين يا حبايب قلبي. هبدأ اغير مفرش السرير. الله يعيننا جميعا. دي حاجة بسيطة بس من اللي كان في اليوم، جزء من كده لا يتجزأ من اجزاء كتيرة طبعا. هنا كنت مشغلة اغاني، ما بعرفش اشتغل الا كده صراحة، يعني بحاول اسلي نفسي. المخدة دي بتتعبني قوي عشان ما كنتش نغستها، مش لاقي الابرة طبعا. لما كنت منجداهم معاكم ما لقيتش الابرة الطويلة اللي انا بعمل بها النغز اللي في النص دي، فتحس ان هي سايبة كده من بعضها. واطلع امسح شباك السرير، هو بس تراب كده بس ناعم، عشان دايما الشباك بيبقى مفتوح، فالحاجات دي بتلم تراب يعني وكده. بس اللون الفاتح في الدهانات طبعا احسن بكتير قوي قوي من اللون الغامق. انا الاوضه بتاعتي دي كانت لونها بني على فكره. همسك بقى اديها تنفيضه كده عشان تبقى زيها زي بعضها كده، عشان هي طبعا لما بننام عليها بتتفرد، فانا بحب اديها الخبطتين اللي انتوا شفتوهم دول. هبدأ بقى اركب الوش ده لوحدي فهضطر بقى افصل الكاميرا وارجع لكم تاني. انا ركبته لان بياخد وقت معايا شويه، وزي ما انتوا عارفين ايديا وجعاني بياخد وقت معايا شويه، فما حبيتش اطول عليكم الفيديو. حط التاتش الاخير كده معاكم. لو وصلت معايا لحد هنا ما تنسيش تحط اللايك، ما تستخسريش في اختك، وادعيلي دعوه حلوه من قلبك. شوفوا انا كنت بغني. كنت مندمجه قوي مع الاغنيه الحقيقه. ده انا على الله حكايتي. بعتذر على صوتي، شكلي ان انا هتعب ولا تغيير الجو ده حاجه مش حلوة خالص. العيال والكبار كله بيتعب، ربنا يعدها على خير. لا هنا كنت كنت مبدعة اوي في الاغنية. لولا ان الفيديو هيتحظر عشان الاغاني كنت نزلته لكم بصوته العادي. اركب كمان الخداديات دي، والفيديو مش مسرعاه زي ما انتوا قلتوا اهو. هنا كانت شغالة اغنية بتاع شيرين، اللي هي بتاع وتعالى نسيني اللي فات هي كده الاغنية دي لو انتوا عارفين. عد المرتبة التنفيضة الجميلة طبعا. بغير كده الملايات على طول، يعني مش بتقعد. لو حتى لو اتبهدلت ممكن اشيل الملاية لو انا لسه فرشاها، عشان زي ما انتوا عارفين عندي سيلة صغيرة يعني، فبتبهدل، بتبقى ساعات بتاكل حاجة توقع. ممكن اشيل الملاية، اغسلها وانشرها وافرشها تاني في نفس اليوم. تمام، يعني مش كل الفترة دي بتبقى قاعدة ان انا ما شلتهاش او كده او ما اتغسلتش، لا طبعا. انا بحب بقى اللطقم الغامقة دي، رصاصي بكافيهات، بتلاقي على الأوضة اكتر عن الفتحة اللي انا شلتها دي. تمام، ايه رأيكم؟ ذوق حلو ولا ذوق وحش؟ جايباها كده رصاصي وفي وردة منها واخدة اللون من الأوضة، فبحب الحاجات دي اكتر صراحة.
صلوا بنا على النبي حبيب قلبي. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. انا بحب الطقم ده، النظام اللي في الخداديات ده عاجبني قوي، نظام الشغل ده. واللطقم اللي كل اللي سألوني، اللطقم بتاعتي دي انا بجيبها قماش وبوديها تتفصل كده. بقى هبدأ اشيل المفرش ده بنتغطى بيه عشان الجو برد عندنا، مش ولا عاد حر ولا حاجة بقى. الجو عاد بيبرد بالليل قوي. انا نفسي ساعات بلبس بكم بالليل. قولولي بقى في التعليقات انتوا طلعتوا هدومكم ولا لسه، والجو عندكم زي عندنا ولا لا. هنا بقى كنت بتشقلب كده انا والمفرش، اللي هو عايزه اعمله حاجه جديده، بس التطبيقه دي لقيتها مش نافعه معاه فرجعت فكيتها. بحب التغيير. هفصل الكاميرا وهعمل شكل كده انا كنت بعمله في البطاطين، بتبقى احلى في البطاطين صراحه عن المفرش، لان المفرش صغير. فاكرين المفارش دي يا ولاد؟ دي مفارش زمان. شايفين الشكل ده؟ انا بحبه كده من باب التغيير. هنشيل السجاد ده طبعا عشان هيتغسل. فلسه مش عارفه اذا كنت هغسله معاكم ولا هوديه المغسله، لان انا تعبانه زي ما انتوا عارفين. فلسه اما نشوف، ربنا يعيننا جميعا. هو بتاع الاوض مش متوسخ قوي، هو الصاله عشان فاتح زي ما انتوا عارفين، والعيال بقى ربنا يخلي ودايما ايدي فيه صراحه، مش بسيبه يعني وقت طويل، بس محتاجه ان انا اغسله. نفسيتي يعني بحب اغير نفسيتي لما بغسل او بحط مفرش سرير نضيف، مش شرط جديد، بعمل شويه حاجات كده بحس ان انا مرتاحه نفسيا. هو ممكن ما يبانش في الكاميرا لانه ده فعلا مش متوسخ قوي الصاله زي ما قلت لكم. ان شاء الله برضو هينزل لكم فيديو للصاله بعد ده. لان انا في اليوم انا عملت الشغل كله في اليوم بس براحتي، فان شاء الله هينزل لكم على جزئين عشان انتوا ما طولش عليكم يعني وكده وتزهقوا مني. انا عايزه اخواتي وحبايبي يدعوا لي دعوه حلوه من قلبكم كده، واللي عنده حاجه مكسل عنها يقوم يتشجع معايا كده ويعملها. بحب اكنس البلاط بالمقشه الناعمه دي. في ناس كتير بتحب المكنسه بس انا لا، بفضل المقشه. انا كنت مستخدمه المكوه، هلمها برضو كده، الم السلك بتاعها كده. انا بحطها هنا في جنب عشان ما تقعش على حد، لان لسه مش ليها مكان. وهنا هزق العسكري ده عشان كان جاي هنا شويه، كان العيال زقين الحاجات دي فقلت ارجعها مكانها كده برضو. هي الاوضه نظيفه على فكره، مش فيها اي حاجه يعني، يا دوبك غيرت مفرش السرير وكنست وشلت السجاد وهمسح البلاط كمان معاكم اهو. ميه سخنه مش سخان، سخنه صافي، وشويه معطر، مفيش اكتر ولا اقل من كده. ايه رايكم كده يا حبيب قلبي؟ الشغل ما بيتعبش يا جماعه، ما تستخسريش صحتك. يعني خلي يعني على قد بيتك وشغلك وحياتك، ما خلي دايما بيتك نظيف، خلي ايدك فيه دايما، ما تقوليش دلوقتي هعمل بكره هعمل. في ناس، في واحده تقولك انا محدش بيجيلي ومحدش مش عارفه وانا لوحدي. مش شرط يكون حد بيجيلك او حد يروح عشان انك تنظفي بيتك. ولو جوزك ساكت فمش هيفضل ساكت طول الوقت على فكره،
حتى لو كان هو ايه وشايفك ايه. دايما بيجي وقت على الراجل يقولك، هي دايما الكلمة المعتادة بتاعتهم يعني، إيه انت بتعملي ايه، انت ما بتعمليش حاجة، انت قاعدة طول النهار. مع ان احنا عكس كده خالص. بس في ناس كتير بتبقى فعلا قاعدة مش بتعمل حاجة. انا دخلت على الأوضة التانية كده زي ما انتوا شايفين. هي كانت نظيفة، ما عملتش فيها اي حاجة قبل التصوير. هي كانت كده لان العيال ما كانوش نايمين فيها يعني. انا بشيل دي كانت داخله تحت الكومودينو، فبشدها كده فراحت فلتت في الاخر. والله العظيم بعمل حاجات كل ده عشان ما ارفعش الكومودينو واشيلها بالراحه. ده انت عليكي حاجات يا بسمه، ده انت عليك جمل. انا حبيت اسيب لكم الفيديو زي ما انتوا قلتوا، ما سرعتوش لان كله بيقول انت دايما بتسرعي الفيديوهات. فعشان انا بشتغل براحتي يا جماعه، انتوا فاهميني. انا ليا ظروف تعبانه فبشتغل براحتي، ما بعرفش اشتغل بسرعه حاليا يعني. بس انا الاول الحمد لله على كل حال طبعا. الاول كنت بحب اشتغل بسرعه، وبرضو التصوير إيه، دايما طول الوقت يعني بتراعي ان في كاميرا وكده انتوا اكيد فاهمين يعني. مش حابه ان انا اشرح. هكنس الاوضه العيال برضو كده، وهمسحها كويس. هي نظيفه زي ما انتوا شايفين كده. ايه رايكم؟ طبعا بعتذر عن الاصوات بتاع عيالي لان انا بسجل وهم هنا، كانوا جم من المدرسه فعدوها بقى المره دي. ربنا يرزق كل مشتاق يا رب الذريه الصالحه، اللهم امين يا رب. انا كمان الاوضه دي كانت خلصت اهي. لسه هطلع بقى على عندي صالتين زي ما انتوا عارفين، هعملهم بقى. بس ان شاء الله ينزل لكم في فيديو تاني. يلا بينا بقى ايه، هنمسح الاوضه دي كمان. الموب دي تحفه يا جماعه، تحفه. في ناس كتير قوي سالتني عنها، صراحه تحفه. بتدخل في اماكن اللي هي الضيقه وكده، ومسحها كويس مش وحش خالص. وبتلم المية، لو في مية على الارضية بتلمها برضو كويس. انا بستعملها عادي يعني. انا عندي المطبخ ما فيش بلاعة إيه، وساعات بكب فيه مية سخنة وكده وبغسله بالمقشة وبرجع الم بيها بالموب دي. لا صراحة جميلة. هي بس يعني ايه، ما بتنشفش بس على حسب انتي برضو بتنشفيها كويس ولا لا. كده حبايب قلبي اهو يكون شكل الاوضه النهائي. طبعا فرشت اللي هي الحفظات الخفيفه دي، ولميت دول كلهم كده ايه على ما نبقى نشوف بقى هنعمل فيهم ايه. كده حبايب قلبي يكون شكل الاوضه. ايه رايكم بقى بعد ما خلصت؟ تحس براحه نفسيه كده وروقاه. ربنا يروق بالكم جميعا. وفي الاوضه التانية دي برضو حطيت الحفظه دي، هي بتمشي مع الاوضه برضو شويه يعني. حطيت كل اوضه في الشكل اللي يليق عليه. لو وصلت معايا لحد هنا ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد من قناتي. اشوفكم ان شاء الله في يوم جديد وفيديو جديد. ومتنسيش تدعيلي دعوة حلوة من قلبك وتحط لايك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد.